هاد الجوا هو فاش كيعبروا في المغرب، ياك؟ العدس وما عرف. المهم كتمشي عند شي من الحانوت. ها انتم، ها الكذاب، 40,000 اورو. هادي يلاه جاتني، ياك؟ ديال contrat د الفلاحة اللي كنت خدمت عليها داك العام اللي فات، ياك؟ هادو باقي وغادي نكملهم، باقي حتى هادو 100,000. هادو فلوس العياقه، ماشي عياقه عندي دابا، فهمتيني؟ خلينا من ديك الهضره. هذا اللي كيقول لك لا كذاب ولا هاد ال commentaire ولا هاد العجب، خويا انا فلوس من اليوم ما كاينش باقي نرحم شي حد، ومن لهنا غنعطي 2 المليون، ياك؟ 2000 اورو ماشي صداقه لاي واحد. بتشري موطور اللي جات فيه انا نختار، انا نزكيها من عندي، ياك؟ برجوله، يا بنت دري بغى يسكر بها، بغى يحيح بها، بغى يدير بها اللي بغى يدير بها، ما سوقي في حتى شي حد، يا وانا ملي كنت قبل راه ما كانش كيهضر معايا حتى شي حد، ما كنتيش كتشوف فيا انا كي كنت، يا يلاه دابا بنت ليك انايا. خويا انا ما حد كنجيب فلوس، السلام عليكم. يا شوفنا عاودين كندير فيديوهات عاديين وكيضربوا لي في مليون، 2 المليون. غادي تشوف هاد الفيديوهات صغار وبقى بنادم يتنقز عليا. اياه اخويا، الحمد لله وال top، وغادي نكملها وغادي نزيد الدار عاوتاني في المغرب، وغتلقاني بطوموبيل زوينة ومعربط، وكنوض نخدم ونجيد ونزيد حياتي. هاديك ما تدخلش فيها. ومن هنا اللي بغى عنده الفلوس ولا عنده شي واحد هنا في اوروبا مرحبا. من الاخر ما عمر ديك شي واحد ديالو. كنجيب فلوس، كنجيبها من ما نعرفش منين، وحسن من شحال من واحد اللي مو ضارب هنا شحال. ومن هنا ما بقاش باقي الاحترام الدراري، برجوله. بغيتي شي لعبه اجي، ما بغيتيش السلام عليكم، ما تهضرش معايا، سير بحالك، سير وما نشوفكش كاع. علاش صاحبي حنا حقارين؟ علاش بنادم كيكسب ليك ويدير لك؟ علاش اخويا؟ عمري ديت لك شي لعبه؟ عمري درت لك شي حاجه؟ كنجري على راسي يا صاحبي، كنتقاتل على راسي، فهمتي؟ ملي كنت انا في المغرب مشتت كان حتى شي واحد ما مسوق ليا. دابا عاد وليت بنادم يكسب. خويا ما تهضرش معايا mais ما حاملنيش.